تصريح خطير من فان نيستلروي مدرب ليستر سيتي يفاجئ به محمد صلاح بعد تألقه في مباراة ليفربول أمام ليستر سيتي، ويسخر من إدارة ليفربول بسبب صلاح. شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ، لو أنت محب وداعم لمحمد صلاح فيرجع الإعجاب بهذا الفيديو، ولا تنسوا أن تعطروا فمكم بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. بعد تألق اللاعب المصري محمد صلاح في مباراة ليفربول أمام ليستر سيتي، فقد صرح فان نيستلروي مدرب ليستر سيتي وأدلى بتصريحات بعد هذه المباراة وقال: لقد حذرت كل مدافعي ليستر سيتي من خطورة اللاعب المصري محمد صلاح، ونجحنا بحد كبير بوقف خطورة محمد صلاح، ولكن كعادته محمد صلاح دائما يتفوق على المدافعين، وأحرز هدفا قبل نهاية المباراة، فنحن كنا نركز على محمد صلاح، وهذا الذي جعل هناك مساحات للاعبي ليفربول والذين تمكنوا من إحراز هدفين بسبب تركيزنا على محمد صلاح. فمحمد صلاح لاعب خطير للغاية، وهو أفضل لاعب في العالم حاليا. وأنا عندما كنت أدرب مانشستر يونايتد قبل مجيئي إلى ليستر سيتي، نصحت ملاك مانشستر يونايتد إذا لم يجدد ليفربول تعاقد محمد صلاح فعليهم بخطف محمد صلاح، لأنه من سيرجع الانتصارات من جديد إلى مانشستر يونايتد. وأندهش صراحة من إدارة ليفربول أنها لم تقدم عقدا جديدا لمحمد صلاح حتى هذه اللحظة، بل رغم أنه هداف الدوري وأكثر من يصنع الأهداف في الدوري الإنجليزي. فماذا ينتظر ملاك ليفربول من محمد صلاح أكثر من ذلك؟ وفي النهاية شاركونا بآرائكم حول هذا الموضوع، ولا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا.